أدى القصف إلى حدوث أضرار بليغة بأنظمة المستشفى والبنية التحتية وتلف شبكات المياه والصرف الصحي، بالإضافة إلى تدمير عدد من سيارات الإسعاف. من نتائج القصف أيضا توقف مفاجئ لأنظمة الكهرباء والأكسجين، وهذا الأمر الذي هدد حياة عشرات المرضى داخل أقسام العناية المركزة، بالإضافة لتضرر أقسام العمليات وخروجها عن الخدمة بشكل كامل. عدد غرف العمل مع العلم عدد غرف العمليات داخل مستشفى غزة الأوروبي 8 غرف عمليات. من نتائج القصف أيضا تصدع كبير في مباني المستشفى. كذلك أدى القصف إلى حدوث حالة من الهلع الشديد بين المرضى والطواقم الطبية. في لحظة القصف كان هناك ما يزيد عن 200 مريض داخل أقسام المستشفى المختلفة، وبسبب خروج غرف العمليات عن الخدمة لم نستطع تقديم العمليات الجراحية اللازمة لهؤلاء المرضى، وتم تحويل المرضى إلى مجمع ناصر الطبي. وإزاء هذه الجريمة الجديدة التي تضاف إلى سجل الجرائم بحق الطواقم والمنشآت الصحية المدنية في قطاع غزة،